يا بنات النهارده جاي اعلمكم تعملوا جيبه ربع كلوش بدون باترون في دقيقه بس. اول حاجه هحتاج 1.5 متر قماش، العرض بتاعه 150. هقسمه كده على 2، اعمل مثلث زي كده. استخدم قانون الربع كلوش، وهو اني هقسم دوران الوسط على 2، والناتج اللي هيطلع هقسمه على 3 و14 من 100، والناتج اللي هيطلع هضربه في 4. يعني مثلا لو عندي دوران الوسط 40 هقسمه على 2 هيطلع 20. الرقم اللي هيطلع هقسمه على 3 و14، طلع لي زي ما انتوا شفتوا 6 و14 من 100، والناتج اللي طلع هضربه في 4. كده هبتدي ان انا انزل بالطول اللي طلع ده من هنا، من الناحيه دي ومن الناحيه دي، وابتدي ان انا اعمل دوران، وابتدي ان انا احط طول الجيبه اللي انا عايزاه من بعد الدوران ده. احط طول الجيبه وهوصل النقطتين ببعض بكيرف كده. لو حابين الخيطه من الجنبين فهنقسم الدوران ده كده نصين بالطول. انتوا شايفين كده انا قصيت الجيبه اهو. طبق نفس الخطوات على القماش. طبقت القماش نصين برضو كده زي المثلث، وابتديت ان انا انزل بالدوران بتاع الوسط، وبعد كده هعمل كيرف وابتدي ان انا انزل من الدوران بتاع الوسط بطول الجيبه اللي انا عايزاه. اقص الجيبه. طبعا الجيبه دي ليها عيوب عن التانية، والتانية برضو ليها عيوب، فهعمل لكم فيديو عن العيوب بتاعته. اكتبوا لي في الكومنت لو عايزين.